السلام عليكم شبابنا. طبعا اليوم فكينا الطيور يوم الثاني. البارحة طلعناهن واليوم طلعناهن من بعد 6 اشهر. ان شاء الله خير. طيب كم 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 كم. بس نريدهن شوية يحركن جناحاتهن نبغى نفردهن، حتى لو يبيضن ما عندنا وياهن مشكلة. بس تعرفون الطير من بعد 6 اشهر والطلعة شوية صعبة، ساعة واحدة ونضمن. كم هيا كم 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 كم. كم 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 كم. طبعا شباب نحط لهن ميز، عم نخلي الطيور برا قريبة علينا، بس الطيور من تجهز ينشال الميز، ما نخليه بعد. كم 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 هيا كم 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 كم. بس الغاية نخلي الميز إلهن، نخليهن يتحركن، لا أشيلهن بالأكل. شو هذن جاي يحركن. كوبيهن جاي يطيرن ويحطن طيور بعدهن. طبعا مصبغيهن على مود الصقر. شو هذن جاي يحركن بنفسهن. كم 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 هيا كم كم. نحركهن بالاكل انه ولو ما انقصرت جاي يحوسن. كم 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 كم. كافي ما نريد نشبعهن. انا من نصيح لهن من ينطبون بسرعة، بس نصيح لهن يطبون. ان شاء الله خير. والجو مغيم، واليوم صبغتهن لان هنا نصبغ الطير عن مود الصقر. كم هيا كم كم. مشلب بيها مشينا برجلها حشيش مشينا حوس. يلعبن. كم هيا كم كم كم